औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। ये आयात हिफ्ज़ जो कुरान पाक की मुख्तलिफ सूरतों से की आयात ली गई हैं, इनकी तिलावत का फ़ायदा यह है कि अल्लाह की रहमत से इसको सुनने से दौलत हासिल होती है और दौलत हासिल होने का सबब सिलसिला बनता है। इसके लिए ज़रूरी है कि रोज़ाना बिला नागा 7 बार सुना जाए। सुनने के बाद अपने हाथों पे फूंक मार के चेहरे पे फेर लिया जाए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला मुराद पूरी करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम الذي جمع مالا وعدده وأخرجت الأرض أثقالها الذي يؤتي ماله يتزكى وتحبون المال حبا جما فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون وجعلت له مالا ممدودا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وجمع فأوعى إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب بسم الله الرحمن الرحيم الذي جمع مالا وعدده وأخرجت الأرض أثقالها الذي يؤتي ماله يتزكى وتحبون المال حبا جما فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون وجعلت له مالا ممدودا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وجمع فأوعى إنما أموالكم
والله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جمع مالا وعدده وأخرجت الأرض أثقالها الذي يؤتي ماله يتزكى وتحبون المال حبا جما فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. وجعلت له مالا ممدودا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وجمع فأوعى إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جمع مالا وعدده وأخرجت الأرض أثقالها الذي يؤتي ماله يتزكى وتحبون المال حبا جما فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه
فيقول ربي أكرمن كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون وجعلت له مالا ممدودا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وجمع فأوعى إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب بسم الله الرحمن الرحيم الذي جمع مالا وعدده وأخرجت الأرض أثقالها الذي يؤتي ماله يتزكى وتحبون المال حبا جما فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون وجعلت له مالا ممدودا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وجمع فأوعى إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله
إن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جمع مالا وعدده وأخرجت الأرض أثقالها الذي يؤتي ماله يتزكى وتحبون المال حبا جما فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون وجعلت له مالا ممدودا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وجمع فأوعى إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جمع مالا وعدده وأخرجت الأرض أثقالها الذي يؤتي ماله يتزكى وتحبون المال حبا جما فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون وجعلت له مالا ممدودا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وجمع فأوعى إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.